مرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وبهذه المناسبة قبل ما نبدا الفيديو ديالي حبيت نقول لكم صحة رمضانكم وكل عام وانتم بخير وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. اذا بمناسبة هذا اليوم الجميل لأول رمضان حبيت ندير لكم وصفة يعني اللي كلكم على بالكم كلكم تستناوها، اللي هو قلب اللوز كما يقولوا له في الغرب، يقولوا له الشامية. اذا واش يلقنا باش نديروا هذا القلب اللوز؟ اليكم المقادير التاليه، تبعوني. الوغ واش يلزمنا باش نديروا هذا القلب اللوز؟ يلزمنا 500 غرام دو سمول، يكون شويه خشين كما راكم تشوفوا، هاوليك يكون خشين. دونك عندكم 500 غرام تاع سميد خشين، عندكم هنا 300 غرام تاع السكر، فوالا. دونك عندكم هنايا 50 غرام تاع السمن، هاوليك دايبه، ولا تحبوا ديروا لو بور ديروا لو بور، يعني بالسمن سي انكور ميو باش تعطيلو البنه. عندكم هنايا في الخلطه اللي نديروها دوكا عندكم 80 غرام تاع الماء، وعندكم هنايا واحد 10 غرامات تاع مزهر اون بودر، ولا عندكم مزهر اون ليكيد ديروا اون ليكيد، بصح الا تنقصوا شويه عبر تاع الماء. يعني باغ اكزومبل هنايا عندكم 80، دونك ديروا باغ اكزومبل 60 غرام تاع الماء، وعاودوا وزيدوا ال 20 غرامات الاخرين ديروها مزهر. وهنا عندكم بيان سور قرصه تاع ملح. دونك هذه بور لا بات. اي بور لو سيرو عندكم هنايا 500 غرام تاع الماء، هاوليك درت لها اون رونديل تاع لو سيترون بيان سور، وعنده تاني 250 غرام تاع السكر. دونك هذا سي بور لو سيرو ولا الشربات كما يقولوا له اللي نديروه فوق القلب اللوز. حبيت برك نوضح نقطه هنايا، يعني بالك راكم تقولوا باللي كاين بزاف سكر ويجينا بزاف سكري. دونك نتوما الا شفتوا بزاف سكري وشفتوا بزاف سكر، نقول لكم كيفاش ديروا لو سكر. برومييرمون ما تنقصوش بالسميد اللي تخلطوه في السميد، يفو جامي ديمينيي لو سكر اللي يندار في السميد، باسكو لو سكر هو اللي راح يرجع لكم لا بات ديالكم تاع القلب اللوز معلك، وتاني يكون صديق ما يكونش ناشف، يكون معسل. دونك هو اللي يرجع لكم لا بات ديالكم هكذا. دونك فاش نقصوا السكر؟ نقصوا السكر دو بريفيرونس في لو سيرو، يعني في الشربات. وليو ديروا باغ اكزومبل 250 غرام تاع سكر في 500 غرام تاع ماء، ديروا باغ اكزومبل 200 غرام ولا 180 غرام تاع سكر، ماشي ما تنقصوش اكثر من هاك، سينو يجيكم لو سيرو فريمون خفيف. دونك هذه هي. دونك نبداو دوكا نديرو دابور لا بروميير دي شوز نديروها هو الا نحطوا لو سيرو ديالنا فوق النار يسخن، ابري 10 مينوت دو ليبيليسيون نطفيولو ونخلوه يبرد. دونك هذا الا نديروه هو الاول باش يبرد لنا، باسكو القلب اللوز الا كي تخرجوه من الفوق سخون اللي نشربوه بالسيرو يكون بارد. الوغ ناخذوا لي 500 غرام دو avec une tranche de citron، هايليك نديروها هنا، نزيدوا لها لي 250 غرام دو سكر. دونك هذا نحطه فوق النار، ما نحركو ما والو، نخليه هكذا، نحطه فوق النار يغلي. ابري 10 مينوت دو ليبيليسيون نحيه ونخليه يبرد. فوالا. بون ميتنو نروحو نبداو نديرو لاباط ديالنا. هذا اليوم حبيت ندير قلب اللوز يكون محشي، يعني وانتوما والذوق ديالكم، تحبوا ديروه محشي تحبوا ديروه سامبل، هذا يرجع لكم نتوما. دونك انايا حبيت نديروه محشي. دونك هنايا عندي ان بوبري 150 غرام تاع اللوز المرحي بيه بالقشور، هاوليك. نتوما لا درتم محشي ديروه بالكاوكاو تاني يجيكم بيان، وشنو داك الكاوكاو ولا تحمصوه شويه، ما ديروش هكذاك خضر، تحمصوه شويه ومن بعد رحيوه، وما ترحيوهش بزاف اون بودر، يعني رحيوه شويه غروسييرمون. دونك هنا عندي 150 غرام تاع لوز مرحي غروسييرمون بيه بالقشور. دونك هذا اللوز هدايا نزيد له شويه تاع لو كاكاو، ان بوبري مغرفه تاع كاكاو باش يبان لنا مليح في القلب اللوز، هاوليك. دونك نخلطو من بعد نحب نديرو، ولا قلكم تاني حبيبات تاع اللوز مقشر بور لا ديكوراسيون من الفوق. بون بور لا بات نديرو السميد ديالنا، هاوليك. دونك هنا في لا بريباراسيون الاولى vous n'avez pas besoin d'utiliser un pétrin، دونك غير باليد
ولا بلا ماريز كيما هادي. دونك عندي هنايا لا سمول، نزيد لها لو سكر هاكيك. دونك هادو كامل نخلطهم بيان كوم يلفو هاكيك. نزيد لها نقصه تاع الملح، فوالا. نزيد بيان سور السمن ديالي هاكيك. دونك هنايا اخواتي نستعمل يديا دو بريفيرونس باش ندخل كامل السمن هذاك في السميد. الوغ بعد ما درت السمن كامل دونك نصبليوه كامل هكذا، نصبليوه بيان الى يدخل مليح السمن لداخل. دونك من بعد نحكمو هادوك لي 80 غرام تاع الماء اللي قلت لكم، لا بروميير بارتي تاع 80 غرام تاع الماء، نزيد لها الماء زهر اون بودر، فوالا. مي نتوما اللي عندكم ماء زهر اون ليكيد نقصوا شويه من الماء هدايا وزيدوه ماء زهر. دونك هذا نشمخو كامل هكذا ونفتلوه، يعني ماشي تعجنوه ولا غير تفتلوه هكذا، نفتلوه دو فاسون لي نعرف بلي الماء كامل يدخل لداخل تاع السميد. فوالا نفتلو غير هكذايا خفيف واحد 3-4 مينوت، فوالا. يعني نحسو يعني كامل فريمون تشمخ، فوالا هاديك. كامل دوكا هذا نخلوه يبات حتى من داك الغدوه نكملوه. دونك نتوما الا درتوه الصباح خلوه مع الحشيه كامل كملوه، والا درتوه في الليل بيتوه وخلوه حتى الغدوه الصباح تكملوه باش طيبوه. دونك ماكسيموم القلب اللوز الا يستعفى ماكسيموم 12 ساعه. دونك الا يستعفى باش يجيكم فريمون شباب ويجيكم يعني طري ومليح. دونك هذه هي. دونك ميتنون نغطيه افيك لو بلاستيك. دونك فوالا نغطي القلب اللوز ديالي هكذايا. دونك نخليه يستعفى عليه كالكو زور باش نكملو. دونك انايا بيسك انا دايرين هكذا اون فيديو، دونك انا راني وجدت ان اوتر ميلونج هاوليك راني وجدتو. دونك درتو هذا البارح، درتلو كيما درت لكم هذا اكزاكتومون، وخليته شنو يبات. درتو البارح في الليل واليوم الصباح راني جبدتو باش نكملو نكمل في الخدمه ديالو ونديرو يطيب. اذا هذا نخليه حتى الغدوه ان شاء الله نكملو ونطيبو. دونك هذا اللي وجد لي دوكا، راني درتو البارح في الليل ونكملوه. فوالا كيفاش يجيكم شغل هذاك شويه تاع الماء يشربو كامل، وهذاك لو سوك تحسوا به بالليك او ذاب كامل لداخل. فوالا دونك هذا واش نزيد له لي 80 غرام لا دوزيام بارتي تاع الماء، يعني لي 80 غرام تاع الماء مع شويه تاع ماء زهر. يعني هو اون تو القلب اللوز ديالنا يليقلو 160 غرام تاع الماء. انا برك قسمتهم على زوج، 80 غرام درتها له قبل ما يرتاح، و80 غرام درتها له من بعد ما يرتاح. دونك دوكا الا نستعمل لو بيتران ديالي باش يتعلق لي بيان ويتعسل لي بيان في لو بيتران، يتخلط تري بيان. مي نتوما اللي ما عندهاش لو بيتران ولا لو باتور تقدر ديرو بيديها يا با بروبليم، ولا بصح وشنو الا تولي دير له غير هكذايا حتى يتعسل، تحسوا بيديها بلي فريمون راهو يتلاصق وراه معسل. تقعد ان بوبري دير بهاد لا مانيير هادي ان بوبري 15 مينوت ولا. دونك سي سا. دونك نروحو نديروه في لو بيتران. الوغ دوكا نديرو لو ميلونج تاعنا اللي كنا مبيتناه نديروه في لو بيتران، نكملولو لا دوزيام بارتي تاع الخدمه. دونك هذه هي. حبيت برك نذكركم في واحد النقطه هنايا. دونك كيما انا اكطويلمون جو ترافاي دون اون بولانجري، دونك جو سي كومون سا فونكسيون بور لو قلب اللوز. نعطيكم برك اون ايدي، حبيتكم يعني تستغلوها. دونك سي سا. دونك حنا في لا بولانجري كومون اون في اون بريبار بوكو دو كونتيتي كوم سا تاع لو ميلونج. يعني قبل ما نزيدو لا دوزيام بارتي تاع الماء نديرو السمن كيما نديرو السكر ونديرو هذيك لا بروميير بارتي تاع الماء كيما وريت لكم. دوك نخلطوه كامل ونخلوه دون ان غران باك يقعد لداخل
يعني ما يخسرش. اشاك فوا كي نحبوا نخدموا قلب اللوز نجبدو ونديروا له لا دوزيام بارتي تاع الماء ونطيبوا ونخدموه ونطيبوه. يعني لا ديروا هكذا باغ اكزومبل كيلو ولا 2 كيلو ولا 3 كيلو كوم سا ديروه دون ان باك ما يخسر لكمش. ما تدخلوش شنو في بلاصه يكون فريمون سخون، تقدروا تدخلوا باغ اكزومبل دون ان فريغو ولا في بلاصه تكون بارده. كل ما تحبوا تخدموا قلب اللوز تجبدوا ديروا لا دوزيام بارتي تاع الماء وتكملوا له الخدمه ديالو وطيبوه. يعني هذا ما يخسر لكمش. نو سي سا كون في دون لا بولونجري باش نربحوا الوقت. دونك حنا ما نقدروش نستناو حتى من داك الغدوه ونطيبوا. دونك حنا توجور السميد ديالنا توجور يكون هكذا منفخ شويه ومرتاح باش كي نحبوا نخدموا نجبدوا ونديروه ديريكتومون في لو بيتران ونديروه في الفوخ. دونك هذه هي يعني حبيتكم تستغلوها، يعني ماذا بكم ديروها تربحوا الوقت تو. دونك هذه هي. دونك انايا جو برون هذا السميد هذا اللي خليناه يرتاح ليله كامله. دونك نديروه في لو بيتران هاوليك. دونك الخلطه باش نخلطوها بلا باليت اللي هي لا فوي. هذه هي ماشي بلو فوي ماشي بلو كروشي. دونك لا دوزيام بارتي تاع الماء اللي هي 80 غرام تاع الماء، نزيد لها بيان سور شويه تاع ما زهر باش يجينا مفحفح قلب اللوز ديالنا هايليك. دونك نزيدو لا 80 لا دوزيام بارتي تاع الماء داخل ونخليه يدور. دوك تشوفوا من بعد لا تيكستور تاعو كيفاش ترجع. دوكا راهو هكذا مرمل. دوك من بعد كي يتخلط تشوفوا كيفاش يرجع. نخليه يتخلط ان بوبري 6 à 7 minutes بيان سور فيتاس ماكسيمال. اخواتي هاوليك دونك الميلانج تاعنا تخلط. نوريكم برك لا تيكستور تاع لو ميلانج كيفاش رجع. فوالا هاوليك كيفاش رجع. دونك يجيكم فريمون معلك. غادي يجي يتلاصق. الا يجيكم هكذا سينو قلب اللوز ديالكم يجيكم ناشف ويجيكم يابس. الا يجي فريمون متلاصق ومعلك كما راكم تشوفوا هاوليك كيتلاصق. vous voyez. Donc il faut avoir cette texture, vraiment il faut l'avoir cette texture pour réussir votre قلب اللوز. Donc maintenant نديرو dans un plat. Donc le plat تاعي انا خيط le plat هكذا rond. Donc j'ai beurré le plat, un plat rond. Tu تحبوا ديرو dans un plat carré ديرو dans un plat carré, il y a pas de problème. Donc le sirop ديالنا كيما راكم تشوفوا هاوليك راه واجد. دونك طابليه وبرد ليه هاوليك. يجيكمش بزاف ثقيل ولا خفيف، يجيكم نورمال. دونك برد ليه تري تري بيان. دونك راه واجد. بون ميتنون ناخدو لي زاموند ديالنا اللي درنا فيه شويه تاع لو كاكاو. دونك نخلطوهم كامل هكذا اونصومبل نوجدوه باش نديروه او ميليو دو قلب اللوز. كما قلت لكم تقدروا تعوضوه بالكاوكاو ولا ما ديروش، يعني كل وحده والذوق ديالها. Voilà. Donc maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On va diviser notre pâte en deux parties égales. Donc, une partie là, avec. Donc, on va mettre au milieu de le plat. Voilà. L'autre partie des pâtes, on va mettre le four, la farce ديالي تاع اللوز هايليك. دونك هنايا خديت شويه تاع السمن ذوبته. دونك ندخل شويه فيه يديا باش نابلاطي شويه هاد لابارتي الاولى اللي درناها هايليك. دونك نحط اللوز ديالي هاي ديك لابارتي اللي درتها. دونك نحط كامل اللوز من الفوق هكذا. تقدروا ديروه كامل، تقدروا ديروه غير شويه، واللي يبقى لكم خلوه بور لا بروشين فوا. فوالا انا ما نديروش كامل، ندير غير شويه. فوالا هاوليك كيفاش يجيكم. دونك نزيد لا دوزيام بارتي. فوالا نكملو.
كامل هنا هكذا من الفوق. نحلها نحلها شويه بيديا جو لابارطيي كامل باش نغطي كامل لا سيرفاس ونقدر نبلاطيها. فوالا هذيك انا كمل هذه اي فوالا. هاهي كيفاش تجيكم كي ندير لا دوزيام بارتي. دونك ندير شويه تاع السمن هكذا من الفوق جوست باش نابلاطيها ما تلصقليش في يديا. جو لابلاطي كامل هكذا. هذيك دونك هيك جو في توت ابلاتي. دونك دوكا الا كنسقمها سوا افيك اون كوبات هكذا لا تجينا اون فاس يعني لا سيرفاس تاعها تجينا فريمون ليس ولا افيك اون تيت سباتول هكذايا. دونك نسقموها كامل هكذا. اللي ما عندهاش لا سباتول ولا لا كوبات تقدر ديرها افيك لو دو دون كويير. فوالا ديرها كامل هكذا. فوالا هايليك سيداتي كيفاش يجيكم يعني يجيكم فريمون ليس كامل الى يجيكم ليس. دونك on va tracer, on va pas couper حتى لو فون du moule, on va juste tracer من الفوق ونحطوا الحبيبه تاع اللوز ديالنا. لو فور راني جعلته على 350 دوغري فahrenheit واللي عندها سيلسيوس ديرو على 180. لا دوري تاعتيا تاع قلب اللوز يكون ما بين 40 و 45 دقيقه يعني سي غار وين وحده طيبو ان بوبري 1 اور ووقت طيابو هو ما بين 40 و 45 دقيقه. كي تشوفوا لي بوردور تاوعو لي كونتور ديالو لداخل حمارو داك الساعه تشعل طفيو لتحت وتشعلوا لا غري الفوق باش يحمر لكم. واللي عندها ان فور ا كونفيكسيون دونك انا با بيزوان دالومي لو غري دونك راح يتحمر لها ديريكتومون من الفوق ومن التحت. دونك سي سا. دونك رايحين اون فا تراسي ميتنون لو قلب اللوز ديالنا. دونك جو في فير اون لين او ميليو هايليك جوست كوم سا. جو في جوست تراسي هايليك كيما راكم تشوفوا. Je vais juste tracer, je vais pas couper jusqu'au fond. Donc je vais faire des lignes qui sont vraiment égales. Voilà. Aïlek, comme tu vois. Donc je vais déposer حبيبات تاع اللوز ديالنا هكذا. دونك تقدروا ديبوزيو ميم حبيبات تاع الكاوكاو. فوالا ولا ديروا البندق اللي عندكم واش عندكم نتوما في الدار ديروه. فوالا هايليك كيفاش يجيكم. دونك ميتنون جو في فير اون بتيت كوش تاع السمن من الفوق باش يجينا فريمون بيان دوري. كاين اللي يدير تاني كاين اللي يدير اون كوش تاع لا جولي نوتر من الفوق باش يجيكم محمر. ما ديروا السمن يعني يحمر لكم كديروا السمن. فوالا دونك دوكا نديروه في الفوغ يطيب ابخي 45 مينوت ان شاء الله نعاود نرجع لكم. اخواتي قلب اللوز ديالنا راه واجد. دونك نروحو نخرجوه من الفوغ باش نسقيوه بالشربات. بون هاوليك
او تحمرنا تري بيان كما راكم تشوفوا. دونك افون ما نديرو الشربات دابور جو في تراسي افيك لو كوتو حتى لو فون دي مول باش كامل هذاك لو سيرو يدخلنا كامل لداخل. فوالا لو سيرو ديالنا نزيدو له شويه تاع ما زهر يعني اون بودر باش يجينا فريمون مفحفح. ها هذيك فوالا نخلطوه بيان كيما يلفو ونبداو نسقيو الشربات ديالنا بليتو قلب اللوز. دونك القلب اللوز كي تبداو تشربوه كي تشوفوا يعني راه يشرب كامل داك لو سيرو اللي ديروا له صافي دير يخرج لكم بيان. هاوليك نشربو كامل هكذا. دونك لو فور راني طفيتو فوالا لا خاص نزيدولو. هاولي كيفاش يجيكم. دونك راه فيه مازال راه يشرب في السيرو كما راكم تشوفوا. هاوليك راه يشرب كامل لو سيرو. ها دونك ندخلو شويه في الفوغ باش يشرب لي بيان كوم يفو نعاود نخرجو مي لو فوغ يلاقي يكون طافي. اذا اخواتي هاوليك القلب اللوز ديالنا كما راكم تشوفوا طاب. دونك شربتوه خليتو يستعفى ما يلاش تقطعوه تمتم كي يكون سخون سينو ما يشدش روحو. دونك الا فريمون تخلوه كالكو زور باش يشد روحو كي تقطعو دي مورسو باش ما يتفتت لكمش. اذا هذه هي. دونك هنايا درت له برك اون بتيت كوش دو جولي نوتر ولا جولي ابريكو جوست بور دوني دو لا بريونس سي تو. دونك نقطع لكم ان مورسو رايحين تشوفوه كيفاش عامل من الداخل. فوالا سطروني او طري فريمون طري. هاوليك كيف راكم تشوفوا فريمون طري. دونك نقطع لكم ان مورسو ورايحين تشوفوه كيفاش عامل. دونك جو فو كوبي ان بتي مورسو. دونك vous allez voir. فوالا معسل لداخل ليتو. نتوما لا شفتو مورسو شويه تاع شربات زيدوا له شويه تاع شربات بصح ما تكثرولوش بزاف. فوالا هاوليك. دونك هاوليك سيدتي كما راكم تشوفوا هنا. هاوليك باش تشوفوا مليح. هاوليك الداخل شوفوا ميم اللوز الداخل يبان. هاوليك فريمون il est très mou hein. Voilà il est très bon. تدخلوني دي très bon طري مليح معسل الداخل مشرب بيان من الداخل. هاوليك سيداتي قدمت لكم لا كاميرا باش تشوفوا تري بيان من الداخل كيفاش عامل. فوالا جاي معسل تري بون ها وطري كما راكم تشوفوا طري ماشي يابس. فوالا كما قلت لكم جربوه. الوغ جيسبر جينا في نهايه الحصه تاع اليوم في نهايه الفيديو تاع اليوم وان شاء الله تكون عجبتكم. اذا جربوها هاد الوصفه تاع قلب اللوز وعطيتكم فريمون لا فري غوسيت دو قلب اللوز باسكو كاين بزاف اللي يديروا له الحليب واللبن والياغورت ولا كاين تاني اللي يرحي هذاك السكر مع الماء. يعني صدقوني لا فري غوسيت دو قلب اللوز سي هذه اللي وريت لكم انايا ولا قيبات يجيكم فريمون تري بون و j'en suis sûre que vous allez réussir du premier coup. donc جربوا كامل ويعني تبعوا كامل المراحل اللي درتهم و surtout il faut respecter les doses تاع الماء اللي عطيت لكم تاع السميد تاع السكر كيما قلت لكم. لا جاكم فريمون حلو انا دو توت فاصون ما جانيش بزاف سكري مي نتوما لا جاكم بزاف سكري نقصوا له في لو سيرو السكر ماشي في السميد. دونك هذه هي ان شاء الله نتمنى لكم يعني تنجحوا فيها وإلا درتوه ونجحتوا فيه ماذا بيا تكتبوا لي دي كومونتير hein. Et en même temps, je vous remercie beaucoup pour les beaux commentaires que vous avez laissés dans mes vidéos. Vraiment, ça me donne encore le goût de faire et de refaire les vidéos. يعني راكم تشجعوا فيا ونشكركم بزاف.
دونك هذه هي. دونك جينا في نهايه الحصه تاع اليوم. ما عليا نقول لكم بغيت تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم، صحه فطوركم وصحه سحوركم، رمضان كريم، والى الملتقى، الى اللقاء.